بسمة الوطن. شوفي مين يا مرة. يلا يلا. يه مين دق الباب؟ خواريف؟ ايه انتو دقيتوا الباب؟ ايه نحنا. انتو مين؟ شو بدكن؟ نحنا خواريف هربانين. هربانين من شو؟ من داعش. نحنا بمنطقتنا في ناس بأيدوا داعش وكتبوا شعارات على الحيطان مع داعش. وخفتوا وهربتوا. ايه احسن ما يذبحونا الدواعش. طب لحظة لحظة لعيط لجوزي. نمر نمر حبيبي تعال شوي. شو في؟ تأخرت، بدي اروح افتح الملحمة. ايه ملحمة؟ لحام؟ ولك شو هودي يا مرة؟